اليوم غادي يكون عندنا اهم live اللي غتبقى ترجع ليه العام كامل. علاش غتولي كترجع لهذا ال live العام كامل؟ حيت غتكون فيه واحد الخمسة تاع النقاط مضمونه لينا 100% في الفرض الاول. يعني بغيتك اليوم ت concentra معايا في الفرض الاول اللي غادي نضبطوا فيه خمسة ديال النقاط، غنحاولوا نحيدوا عندنا في هذا الفرض خمسة ديال النقاط ديالنا تكون مضمونه. يعني اي واحد يدخل اليوم الشباب، اي واحد يدخل اليوم غنحاولوا نت concentraو اليوم على خمسة ديال النقط، خمسة ديال النقاط ما بغيناش نضيعوها في الفرض الاول. اصعب حاجة في الفرض الاول هي دير ديك la base، تكون عندك ضامن خمسة النقاط. اليوم بغيت نحيد عليا هاد la tâche ديالاش؟ ديال الوليدات اللي كيقول لك من هنا الاستاذ ديالو من هنا لشهر غيدير لهم الفرض. d'ici 20 jours غادي يكون عندنا ال contrôle الاول، غتكون عندنا فيه واحد la tâche، واحد la partie dans la première leçon اللي كتشد ليا خمسة النقط. حتى ملي كدوز la deuxième leçon، ce qu'on appelle le muscle، كيتحكم ليا خمسة النقط. يعني اليوم اش بغينا؟ بغينا نضمنوا هاد خمسة النقط. شحال تقريبا؟ في 40 35 دقيقة بغينا نضمنوا هاد خمسة النقط. اي واحد دخل يجيب ليا كتاب ديالو ورقة وستيلو ويتبع معايا الحوايج اللي درنا اخر حصة. الحوايج اللي درنا اخر حصة غنعاودهم à zéro، d'accord؟ غنعاودهم à zéro. وباش تحيد، اسمع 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 شنو نقول لكم باش نتهناو من خمسة النقط. موجد لكم QCM، d'accord؟ QCM شحال من QCM؟ شحال من question عندي؟ 20 questions. Ça veut dire اش 20 questions؟ Ça veut dire اش 20 questions؟ Ça veut dire كنهضر لك اخويا على 80 phrases، 80 phrases، 80 جمله، خاصنا نحددو حنايا la bonne réponse. Donc اليوم le live ديالنا غادي يكون riche ب les informations. بغينا نضبطوا به الفرض الاول، نتمكنوا من الفرض الاول. واحد ال secret غادي يقولوا لكم، je pense اول مرة غتسمعوه. الا بغيتي تمشي العام كامل مرتاح، الفرض الاول. علاش؟ حيت الفرض الاول الا جبتي فيه 14 15 كطمح تجيب 16 17 وكتبقى motivé تقرا. mais تخيل معايا الفرض الاول جبتي فيه 5، 8، 9، طالع الفرض الثاني و stressé وباغي ترجع ال crédit. Donc الله يرحم لك الوالدين، ت concentra معايا اليوم وحدد لي كاع les cas اللي غادي نهضروا عليهم اليوم ب les détails ديالهم. ما بغيتكش تفلت لي حتى شي معلومه. جلس وت concentra وخدم هاد les cas. وكنتسنى كلشي يلتحق ب le live. اللي دخل ي partager le live، اللي دخل ي partager le live باش نبداو على بركة الله. اللي دخل ي partager le live. كنتسنى يتجمعوا كلشي باش نبداو ان شاء الله اليوم. يلا اللي يدخل الشباب ي taguer خمسة ديال صحابو بحال ديما ديال la dernière séance. راه كاين اللي تواصلت معاهم في ال groupeات في الخاص. اللي دخل ي partager le live. Oui، كنتسناو كلشي يبدا حيت كاين اللي دابا كاين في السوايع، donc كاينين في السوايع كنتسناوهم يتجمعوا كاملين. يلا شادين الطريق دابا للدار باش نبداو على بركة الله. Même pas 2 دقائق وغادي ن avancerو ان شاء الله في la leçon. 2 minutes وغادي نبداو، d'accord؟ 2 minutes وغادي نبداو على بركة الله. Donc اللي دخل الشباب ي taguer خمسة ديال صحابو. انا راه شاد تليفون اخر، d'accord؟ شاد تليفون اخر كنصور، هانتوما تليفون اخر كنصور. الناس اللي كي taguerيو صحابهم، خمسة ديال صحابهم ها كنشدوهم. Donc اللي دخل ي partager. كاتب لكم deuxième bac biof. Donc اليوم غادي يكون خاص بخيار فرنسي. غادي نحاول اليوم نشرح بالعربية وبالفرنسي، يعني ندير واحد ال plan، ندير واحد القضية الناس العربية باش ما نضيعوش بالقصة ضيعتينا. Biof et arabe، نديرها لهم بالعربية باش نبقاو نخليهم على خاطرهم. يا انا سيدي غادي نديروها بالعربيه. يلا يلا، اللي دخل ي partager، اللي دخل ي partager le live. Alors نبداو الشباب، كلشي ت concentra معايا وكلشي يركز معايا. Normalement la première séance ou plutôt la première leçon، الدرس الاول كيكون عندنا فيه ما يدعى بال ATP، la molécule d'ATP، جزيئه ATP، واللي كنقولوا عليها جزيئه طاقيه، c'est une molécule énergétique. اليوم بغينا نشرحوا هذيك ال ATP منين كتجي. Donc غادي نبدا الدرس وغنبدا en détail، ما بغيتش شي واحد يفلت هاد les informations باش يقدر ي avancer في la leçon ديالو. فدابا باش ن avancer في la leçon، اشنو غادي يكون عندنا؟ Premièrement، نبداو الشباب على بركة الله. الدرس ديالنا اش كيقول لنا؟ الدرس ديالنا اش كيقول لنا؟ كيقول لنا on a ce qu'on appelle، ها هما، ce qu'on appelle les réactions، غادي نهضروا على التفاعلات، les réactions responsables de la libération de l'énergie. يعني هذا الدرس كيهضر على تحرير الطاقه، de l'énergie. فين كاينه هاد l'énergie؟ Emmagasinée, d'accord, dans la matière organique. Ça veut dire اخويا الناس العربيه، كنقصدو comme quoi غادي يكون عندنا تفاعلات ها هي مسؤولة عن تحرير الطاقه، d'accord، الكامنه، مخبيه ليا، الكامنة في المادة ها هي العضويه. مزيان. اش كيقصدوا لنا بهذا الدرس هذا الاول؟ الدرس الاول كيقصدوا لنا باي حاجة كناكلوها sous forme d'une matière organique، على شكل مادة عضويه. اش كناكلو؟ كناكلو السكريات، les glucides، les protéines، البروتينات، les lipides، الدهنيات، ثلاث حوايج كناكلوهم. Donc انت ملي كتاكل ليا المادة العضويه، اش كدير؟ كتوصل l'estomac، كتهضم، و après كتعطينا ce qu'on appelle les molécules énergétiques d'ATP. يعني داكشي اللي كناكل كيعطيني الطاقه، l'ATP. Les palpitations ديال القلب كيحتاجوا l'ATP، le cerveau ديالي كيحتاج l'ATP، la contraction et le relâchement musculaire، التقلص والارتخاء العضلي، محتاج l'ATP، les cellules ديالنا محتاجين l'ATP، اي organe في le corps ديالي محتاج l'ATP. يعني l'activité cellulaire كامله، l'activité des organes حتى هي محتاجه les ATP. يعني الاعضاء ديالي باش يخدموا خاصهم l'ATP، باش نتمشى خاصني l'ATP، باش نشوف خاصني، يعني ديما حنا محتاجين les molécules d'ATP. ملي كنجيبو ديك l'ATP؟ ملي كناكلو المادة العضويه. Donc انت ملي كتاكل المادة العضويه، اش كيكون عندك؟ راه دابا معايا la matière organique هاي. ملي كنخدموا على المادة العضويه، هاد المادة العضوية اش كيقول لي؟ Premièrement la matière organique، MO، ها هي la matière organique. اشنو كتعطي في الاول اخويا؟ Normalement كتعطينا اول حاجة كنخدموا بها اللي هي السكريات. راه دابا معايا ce qu'on appelle les glucides، السكريات. من بعد السكريات، les glucides nous donne le glucose après la digestion، le glucose، ها هي glucose اللي هو C6H12O6. مزيان. الجلوكوز اشنو كيعطيني؟ Normalement كيعطينا ال glucose dans la cellule deux acides، هما deux acides pyruviques ou bien deux pyruviques bien deux molécules de pyruvate، اللي هي جزيئتين ها هي من حمض البيروفيك، d'accord، اللي هي normalement 2 CH3 CO COH. Ça va؟ Ça va. Donc دابا اش كيبان لكم هنايا؟ D'accord، اش كيبان لينا هنايا الشباب؟ Normalement كتقول لي داك le mécanisme، l'enchaînement de la leçon، كنبداو بالماده العضويه، la matière organique، كتعطينا les glucides، كتعطينا الجلوكوز، كندخلوا la cellule. دابا انت ملي كتدخل la cellule كيطرى لك واحد المشكل. شنو هو هذا المشكل اللي كيطرى لك اخويا؟ المشكل اللي كيطرى لنا، ça dépend des cellules، واش la cellule اللي كت consommer ليا l'oxygène ou bien la cellule اللي ما كت consommer لياش l'oxygène. Normalement ce qu'on appelle les voies métaboliques او المسالك الاستقلابيه ديال le corps ديالنا. الجسم ديالنا عنده جوج تاع الحالات، جوج الاحتمالات. الله عز وجل خلقنا عندنا جوج ديال les moteurs، جوج ديال الماطر. كاين واحد الموتور اللي ما كيخدمش بالاكسجين وكاين واحد الموتور اللي كيخدم بالاكسجين. صح، هكا خاصك تفهم. بحال دابا les moteurs اللي كاينين et les voitures hybrides اللي كاينين، الطوموبيلات اللي هما hybrides، كتلقى فيهم موتور ديال الضوء وموتور ديال l'essence، ما بقاش هذا كيخدم الاخر. حتى الله عز وجل عطاونا deux moteurs dans la cellule، وسط الخلية عطانا جوج تاع الطرقان، soit الطريق اللي غادي نكون كن consommer فيها الاكسجين بزاف وكندير ce qu'on appelle la respiration cellulaire، soit الطريق اللي ما كنحتاجش فيها الاكسجين بزاف. بحال هكا بغيت ندير شي حركة بالزربه ولا بغيت ندير ديك la détente، كنتبومبا، ولا بالزربه كدير واحد l'activité musculaire. ما كنقدرش ن consommer O2، يعني la voie métabolique اللي كندير ماشي la respiration، كندير ديك الساعة la fermentation. بحال واحد السيد كي قلت لكم من قبل، واحد السيد كيدير la marche غادي للحمام وهاز sac و، شوية كيدخل الحمام. قبل الحمام ماشي يدخل الحمام، ماشي يبعد الحمام، ماشي يدخل الحمام بحال خروجه. ملي قبل غادي للحمام كتمشى، كت consommer l'oxygène، donc ce qu'on appelle la respiration. دخلتي للحمام، la concentration d'oxygène، التركيز ديال الاكسجين في الحمام قليل، يعني le corps ديالك كيفاش عايش الا تركيز الاكسجين قليل؟ ما بقيتيش كدير la respiration، التنفس، وليتي كدير la fermentation، التخمر. وداكشي باش في الحمام كتجيك la fatigue musculaire، العياء العضلي. علاش؟ le taux، تركيز، la concentration de quoi؟ D'acide lactique، تركيز الحمض اللبني dans le sang est élevé. تركيز الحمض اللبني في الدم كيرتفع، وانت كيبداو كيجيوك les vertiges والدوخه، وكتبغي غير وقتاش تخرج من الحمام. علاش؟ هنا كنهضروا على ce qu'on appelle la fatigue musculaire. كتولي كتعيا و le corps ديالك ما كيبقاش ي consommer l'oxygène، و le bilan énergétique، الطاقة ديالك في la fermentation. ملي ما كتبقاش ت consommer l'oxygène بزاف، كتكون عندنا ce qu'on appelle la fermentation lactique، بالضبط l'augmentation، ارتفاع تركيز الحمض اللبني، l'augmentation de la concentration d'acide lactique dans le sang. وهنا في الوطني ما كيبقاوش كيهضروا على la respiration، كيوليو كيهضروا على ce qu'on appelle la fermentation. هنا هادشي اللي بغيت نقول لك. هنا شنو عندنا الشباب؟ عندنا deux acides. نحيدوا les commentaires، نسيناهم اليوم. Alors voilà، عندنا هنايا deux cas، deux cellules، deux voies métaboliques. رد دابا معايا البال، رد معايا البال. عندنا هنا le noyau وعندنا هنايا le noyau. فراسكم الشباب واحد النويطه مهمه. دابا انت جالس وبغيتي تقول لدماغك في les SVT، الدورة الاولى كامله، الدورة الاولى كامله، les SVT فين كاينه؟ Dans la cellule. شوف كيفاش لخصنا دابا الدورة الاولى. الدورة الاولى كاملة localisée فين؟ Dans la cellule. كاينه la partie génétique وكاينه la partie cytoplasmique. شكون هي la partie génétique؟ هو l'ADN، هو ال contrôle الثاني. وشكون هي la partie cytoplasmique؟ شنو هي الجهة السيتوبلازميه؟ Énergétique، الطاقه. يعني هاد الجهة ديال السيتوبلازم كتعطينا الطاقه، و la partie génétique ها اش كتعطينا؟ بروتين. هادشي غنجيو ليه من بعد. Mais دابا اللي بغيتك تعرف، الدورة الاولى على قدا، ياك خلعك الدورة الاولى ولا الدورة الاولى وجوج تاع الفروض والقيام وهذا، فين كاينه؟ Dans la cellule. كاينه une partie génétique، واحد الجزء وراثي، وكاين واحد الجزء طاقي cytoplasmique. يعني dans la cellule on a deux sites، جوج المواقع، on a deux sites، une partie génétique et une partie énergétique. عقل عقل معايا وعقل على جوج تاع الكلمات باش كيولي دماغك مقسم على جوج. كاينه une partie génétique et on a une partie cytoplasmique. كاينه واحد la partie وراثية وواحد la partie طاقيه. واخا الاستاذ، قلتي لي ملي كنوصل l'acide pyruvique ou bien جزيئه الحمض بيروفيك، عندي deux voies، جوج تاع الطرقان. كاينه اخويا الطريق الاولى اللي ما كتعتمدش على la respiration. كاينه الطريق الاولى، ها هي، اللي ما كتعتمدش على la respiration، كنقولوا عليها ce qu'on appelle la fermentation. وهذه هي اللي مضمونه، بغينا نضمنوا فيها اليوم خمسة النقط. الله يفتح عليك. شوف، عندك نص ساعه، نص ساعة ابتداء من دابا، نص ساعه. ضمنتي في الفرض الاول، وحق الله العظيم ضمنتي خمسة النقط. نص ساعه، عاد شنو؟ غادي نصبر نص ساعة وغادي نضمن خمسة النقط في الفرض، ما عندهاش une valeur. وماشي نص ساعة غير الدرس، نص ساعة الدرس وال QCM، 80 questions، 20 سؤال في نص ساعه. يعني اشنو فيها الا جلست هاد نص ساعة ورقة وستيلو وت concentrer تي مع الاستاذ وانت هنا من خمسة النقط ديالي في الفرض الاول؟ D'accord. Donc دابا هنايا كاينه la partie de la fermentation اللي كنعتبروها وكنقولوا عليها تخمر، d'accord؟ وكاينه la partie اللي غنستهلكوا فيها الاكسجين، la partie اللي غنستهلكوا فيها. الله يا ربي، وركت على ال clavier، c'est bon. Alors la partie الاخرى اللي كنقولوا عليها ce qu'on appelle la fermentation، la partie الثانية ce qu'on appelle، ها هي la partie، pardon، la deuxième phase، voilà، ce qu'on appelle la respiration. Respiration. شنو هي la respiration؟ Qu'est-ce que ça veut dire؟ التنفس. امتى كنبداو التنفس؟ امتى كنبداو التخمر؟ Alors معايا البال، الله يفتح عليك، ت concentrer معايا. الدرس منين كيبدا؟ كيبدا لك من les glucides. غتسول راسك علاش en particulier، علاش بشكل خاص dans la matière organique كنخدموا ب les glucides؟ علاش ما نخدموش ب les protéines؟ علاش ما نخدموش ب les lipides و les acides gras، دهنيات؟ علاش en particulier تكونسونطريتي ليا على les glucides؟ حيت les glucides nous donnent rapidement de l'énergie. السكريات كيعطيونا الطاقة دغيا، وخير دليل راه une fois كيسخف شي واحد، à part السوات اللي كنديروا ليه في يديه، كنديروا ليه الماء والسكر. ملي كنديروا ليه الماء والسكر كنحركوه باش تكون عندنا des réactions. Donc انا اختاريت les glucides، عطاونا الجلوكوز. هاد الجلوكوز باش يتحول deux acides pyruviques، اش كيطرى ليه؟ كيخصو يدخل ليا لهاد البلاصه. كيدخل ليا لهاد البلاصه. شنو هي السد هاد البلاصه؟ كيبدا بها الجلوكوز dans la cellule. شنو هي هاد البلاصة سميناها؟ هاد البلاصة اخويا كنقولوا عليها ce qu'on appelle، عقلوا عليها مزيان، ce qu'on appelle le hyaloplasme. Hyaloplasme, le hyaloplasme، جبله ها هي شفاف، d'accord؟ La même chose هنايا، ce qu'on appelle le hyaloplasme. Voilà, la même chose، جبله ها هي شفاف. غتقول لي استاذ، علاش فرقتي ليا la respiration cellulaire على la fermentation cellulaire؟ راه باقي ما كيبان لياش الفرق. انا غنوريك الفرق، la différence au niveau des mitochondries, la taille mitochondriale. وكاين عندنا واحد العباد سميتهم des mitochondries، عضيات، des organites cellulaires. كي كيكونوا هنايا petites، صغيورين، non développées. Par contre هنايا كتكون la taille mitochondriale est développée et grande، كتكون عندي كبيرة la taille mitochondriale، d'accord؟ باش يعني علاش هنايا la taille mitochondriale est grande، par contre هنايا non développée ou plutôt petite، صغيره. هنا la mitochondrie كبيره، اش كيطرى ليها خويا؟ كتكونسومي ليا l'oxygène. La consommation d'oxygène هي اللي خلات la taille est sauvage، كبيره. هنا on n'a pas la consommation d'oxygène، ما كنكونسوميوش O2. ملي ما كنكونسوميش O2، اش كنقول؟ La fermentation. ملي ماشي كاين O2، علاش نصحوا واحد المعلومه، ماشي كاين عندي O2 كنقول la respiration، ماشي كاين عندي الاكسجين كنقول la respiration، التنفس. Non، خاصو يتستهلك، يكون ويتستهلك بجوج، les deux. يكون عندي O2 ويتكونسوم، عاد كنقول la respiration، التنفس. يقدر بعض المرات في الوطني يعطيك الاكسجين وتقول ها هو كاين الاكسجين، la respiration، التنفس. لا، خاصو يتستهلك. بحالاش؟ باش نعطيكم مثال وتفهموا. Par exemple مشيت اخويا للوطني، مشينا للوطني، ها هو ندير واحد اللعيبة ensemble باش نفهموا مزيان بالضبط هاد اللعيبات هادي، d'accord؟ شي flèche تكون زوينة غزاله. Alors c'est bon, voilà، طران طران زبال. Alors انت شوف la fermentation par exemple، عندي هنايا ها هو عندي واحد اخر هنايا، كنهضروا اخويا على la concentration d'oxygène. La même chose حتى هنايا، ها هو، voilà، ندير واحد اخر هنا مزيان، نهضروا على la concentration d'oxygène. Supposons on a la concentration d'oxygène, la concentration O2. اش كاين عندي هنا؟ عندي O2، كاين O2 mais on n'a pas la consommation. O2 ما تستهلكش، O2 ما تستهلكش. يعني كي داير O2؟ On a la stabilité relative d'oxygène, de la concentration d'oxygène. On a استقرار نسبي لتركيز الاكسجين. يعني علاش بقى مستقر؟ ما تستهلكش malgré la présence، واخا كاين، mais on n'a pas la consommation d'oxygène, ce qu'on appelle la fermentation. على لي جا اش كاين عندنا؟ O2، la présence d'oxygène et on a la diminution de la concentration d'oxygène. Donc هنا شنو عندي؟ La consommation d'oxygène. شنو خاصني نرد مع البال في الوطني في التمارين ديالي؟ ملي كنلقى O2 كنقول زكا la respiration. غلط، ماشي تلقى O2 تقول la respiration. ملي كتلقى O2 كتقول le milieu aérobie، وسط حي هوائي، ماشي respiration. Respiration امتى غنقولوا respiration؟ La diminution de la concentration d'oxygène. امتى غنقولوا التنفس؟ ملي غيكون استهلاك O2. باش شنو هو الدلالة ديال استهلاك O2؟ انخفاض تركيز O2. هنايا استاذ استقرار O2 دال على عدم استهلاكي، ما تستهلكلياش O2، يعني كنهضروا على التخمر. فدابا هنا كنعطيك des indices، كنعطيك des indicateurs، كنعرفوا الفرق ما بين اش؟ ما بين التنفس والتخمر، ما بين la respiration et la fermentation. اليوم عافاك بغيت نديك معايا لاش؟ La fermentation. نخليو la respiration وبغينا نتكونسونطراو اليوم. خمسة النقط عندي هنايا، خمسة النقط عندي غير في la fermentation، التخمر، هي اللي عندي فيها خمسة النقط. كيفاش استاذ؟ انت بشويه. Normalement ملي كتقول لي التخمر، غادي نقول لك عندي جوج ديال التخمرات، deux هما اللي عندي. شكون هو استاذ؟ كاين عندي premièrement اللي كنقولوا عليه la fermentation، ها هي la fermentation lactique. شكون هي la fermentation lactique؟ تخمر، ها هو تخمر لبني، d'accord؟ وكاين عندنا ce qu'on appelle la fermentation alcoolique، alcoolique اللي هي كنقولوا عليها voilà تخمر، ها هو تخمر كحولي. Donc on a deux fermentations، كاين لبني وكاين كحولي. شكرا، الله يحفظك. On a deux fermentations، كاين عندنا لبني وكاين عندنا كحول. الاشكالية اللي كتكون عندنا في التمارين هو باش كنعرف la fermentation lactique من alcoolique. هما في الوطني كيقول لك la fermentation، on a que la fermentation. انت كتقول ناري نقلب la fermentation lactique مع alcoolique، اشنو غيوقع؟ هنا فين كاين المشكل؟ يعني كتمشي لك خمسة النقط الا قلبتيهم، حيت هما قالوا لك في الوطني la fermentation تخمر، وانت عندك اللبني وكحولي. انا نعطيك اول فرق. الا كانوا كيخدموا لك ب la cellule d'animal، شنو هي la cellule d'animal؟ الخلية الحيوانية كي كتكون ovale، كتكون بحال شي بيضه، بيضاويه الشكل، d'accord؟ ovale، بيضاويه الشكل. شنو هي هذه؟ خليه حيوانيه. زيد، وإلا كانت عندنا cette la cellule végétale، شكلها كامل كتكون عندنا بهذا الشكل، voilà. يعني بحال كنسمعوا tout ce qui est alcoolique، ملي كيجينا ملي كنخمروا العنب، حاجة c'est une plante، c'est une cellule végétale. Par contre ملي كنسمعوا التخمر اللبني او الحمض اللبني، نعطيك exemple باش تفهم. ملي كتمشيو لل sport تجري، واحد الوقيته كيجي الاستاذ ديالك يقول لك شوف، غتجري rapidement، بالزربه، كتجري كتجري كتجري، حتى واحد ما يوقف، كتجري تجري، واحد الوقيته كتحس ب la fatigue، كتوقف، كيجيوك des vertiges، كتبغي تجلس تستراح، و des fois يقدر تبغي تقيا. علاش تقيا؟ L'augmentation ou bien le taux de l'acidité dans l'estomac est élevé. التركيز ديال الحامض او الحمض او l'acidité الحمضيه في المعدة كتزاد، كتبغي تقيا. هذيك l'acidité كتكون عندنا في ال muscle، ce qu'on appelle l'acide lactique، الحمض اللبني. ملي كيجيك الحمض اللبني، le muscle كيبدا يترعد. Des fois ملي كتبقى تهز يديك وتقاد شي لعبات وهذا وهذا، واحد الوقيته يديك كتلقى كترعد بوحدها، كتعيا، ما كتقدرش باقي تهز ديك الحاجة حيت عييتي. تما كتكون عندك ارتفاع تركيز الحمض اللبني في الدم. علاش عييتي؟ حيت ديك la rapidité باش جريتي، ديك السرعة باش جريتي، ما خلاتكش ت consommer l'oxygène. وملي ما كتكونش عندنا la consommation d'oxygène، تما الطاقة ديالك كتكون قليله. داكشي باش ملي كتكونوا في la respiration او التنفس، كتكون عندك اخويا 38 او 36 ATP، un bilan énergétique rentable، طاقة كثيره. ملي كتكون في la fermentation، كتكون عندك que 2 ATP، طاقة قليله. يعني اول حاجة كاينه الطاقة قليله، le bilan énergétique faible، c'est pas un bilan énergétique rentable، ماشي مردود طاقي مهم. عندنا مردود طاقي ضعيف او حصيله طاقية ضعيفه. هنا حصيله طاقية مهمه، donc هنا عندنا un bilan énergétique rentable، وهنايا on a un bilan énergétique faible. يعني واحد السيد ملي ما كي consommer ش الاكسجين، واحد الوقيته كتجي الدوخه، واحد الوقيته ما كيقدرش يتمشى، واحد الوقيته كيبغي يجلس. علاش؟ اول حاجة l'acide lactique، الحمض اللبني يرتفع والطاقة قليله. Donc علاش واحد السيد كيسخف؟ Le bilan énergétique ديالو كيكون قليل. وهذا خير دليل في رمضان، ملي كنكونوا في الاخر ديك الربعه العشيه، كتلقى بنادم كيمشي كيجري ولا كيدير شي حاجة rapidement، المغرب قرب، هذيك la rapide نهار كامل هو مرتاح، هذيك la rapidité اللي كيدير من ديك الربعه لسبعة العشية كتخلي la voie métabolique ديالو تكون dominante. علاش؟ على la fermentation. المسلك الاستقلابي ديالو ما تيبقاش تنفس، كيولي تخمر. وهي الاشكالية اللي كانت عندنا هنا. Donc اشنو عندي؟ Deux fermentations. استاذ، راك تجينا غير سمياتو، ما عرفتيش la formule. اجي معايا، la formule ها هي، اللي هي كنعتبروها 2 CH 3 CHOH COH، acide، حمض كيسالي ب COH. شكون هو هذا استاذ؟ هذا خويا كنقولوا عليه حمض، جزيئتين من حمض لبني. مزيان. هذا اللي تحت استاذ، هذا كيكونوا فيه 2 CH 3 CH 2 OH. شكون هو هذا؟ هذا كنقولوا عليه كحول الايثانول، d'accord؟ يعني كيكون عندنا deux acides، الناس ال bio نسيتهم، deux acides lactiques، وهنايا deux éthanol، l'éthanol، d'accord؟ Donc هنا la fermentation. دابا اش بغينا نديرو اليوم؟ وعطيني ودنك. بغينا نعرفوا la formule، l'équation globale de la fermentation lactique et deux اش ونعرفوا عاوتاني la fermentation alcoolique. يعني انا في الوطني الا مشاو كيهضروا لي على une plante et on n'a pas la consommation d'oxygène، غيقول لك la fermentation et on n'a pas la consommation d'oxygène. وهضروا لك على une plante، خليه نباتيه او واحد الشجرة sous forme d'une cellule végétale، كتقول لي زكا، في هذه الحالة راه كتهضر لي على التخمر الكحولي. الا مشيتي عطاوك une cellule d'animal، خليه حيوانيه، كتلقى normalement كتهضر على la fermentation lactique sous forme d'une تخمر لبني، اللي هي كيعطينا l'acide lactique او الحمض اللبني. فدابا علاش هضرنا الشباب؟ يلا كنهضروا على la différence entre التخمر اللبني والتخمر الكحولي. Donc دابا كنحاول نفرق لك le tableau باش انت ملي تكون خدام في القسم كتدخل، يا بسم الله يا بسم الله، اش كيعطي؟ La matière organique. La matière organique nous donne des glucides. Les glucides, après la digestion, on va former le glucose. Le glucose, après la glycolyse, dans le glucose. Après la glycolyse, dans le hyaloplasme, on va former l'acide pyruvique او حمض اللبن، الحمض البيروفيك. هنا الحمض البيروفيك على حسب la situation ديالي انا، واش كن consommer l'oxygène ولا ما كن consommer ش l'oxygène. الا انا ما كن consommer ش l'oxygène, c'est une fermentation lactique, c'est pas alcoolique. انا ماشي une plante شي، donc انا غادي ندير la fermentation. الا كانوا كيهضروا لي على les plantes غتكون عندنا alcoolique. مزيان الاستاذ. الا كانت la respiration، باش كنعرفوا la respiration؟ La taille mitochondriale est grande، كبيره. وعلاش كبيره؟ كت consommer l'oxygène، وحتى الا عطاوك la concentration كتبان لك la diminution de la concentration d'oxygène. زيد، كاينه دابا واحد القضيه de la fermentation lactique alcoolique. استاذ عفاك، قبل ما تهضر لنا على la fermentation lactique alcoolique، شرح لنا عفاك la différence entre la respiration, la fermentation. انا غندير معاكم واحد ال plan. شوفوا معايا مزيان عفاك هاد le tableau. عفاك بغيتو تكتبوه في الدفتر، حيت عرفتي داك ال map اللي كتكون في التليفون اللي كتلف؟ عرفتي ال map اللي كتكون في التليفون اللي كتلف؟ هذه هي ال map ديالك، هي هذه هي ال map ديالك اللي كتفرق ليا ما بين la respiration, la fermentation. عقلوا معايا مزيان مزيان. Donc الا درنا دابا la différence entre اش، غنحاول نميل شويه les biofs دابا حيت هما اللي la majorité، هما اللي كاينين بزاف، mais quand même غادي نحاول نخشي شويه العربيه. Alors مثلا يقدر يكون عندنا ce qu'on appelle تخمر اللي هو fermentation. نعرفوا la différence entre la fermentation et quoi؟ Et تنفس، d'accord؟ Respiration. زيد استاذ، ملي كتهضر لي على la fermentation، علاش ما كن consommer ش l'oxygène؟ حيت كيكون عندنا ce qu'on appelle un milieu، ها هو le milieu anaérobie. استاذ، شنو هو le milieu anaérobie؟ C'est l'absence d'oxygène. يعني كيكون عندي وسط، ها هو وسط حي لا هوائي، ما فيهش الاكسجين. انا ما عنديش الاكسجين، واش غنستهلكو؟ ما غاش نستهلكو، c'est la fermentation. زيد، l'inverse، العكس، غيكون عندنا c'est un milieu، ها هو aérobie. شنو هي aérobie؟ استاذ، غادي يكون عندي وسط حي اش؟ هوائي. زيد، عندنا الفرق الثاني. استاذ، شكون هو هذا ال milieu anaérobie اللي ما فيهش الاكسجين؟ Ce qu'on appelle le hyaloplasme. شكون هو ال hyaloplasme؟ اللي كنقولوا عليها جبله، ها هي شفافه. زيد، وهنايا شكون هو le milieu aérobie؟ Ce qu'on appelle la mitochondrie, d'accord؟ هاهي mitochondrie. الاستاذ، علاش كدير لينا هادشي؟ سمعني، الاستاذ ديالك ملي غيكون خدام معاك في القسم بزاف، واحد الوقيته هو كيبدا كيعتبر راسو انك انت فاهم حيت شرح بزاف، mais انت ما كنتيش م concentré معاه. Donc كاينين شي تلاميذ اللي كيبقى يقول الاستاذ كلمه واحده كيكملها هو في دماغه، ولكن انت خاصك تكملها في دماغك. مثلا جيت كنقول لك la réaction X localisée dans la mitochondrie، كاين واحد التفاعل X في ال mitochondrie، كتقول زكا التفاعل كيوصل من la mitochondrie، donc غتكون عندي la consommation d'oxygène، تنفس، respiration. قال لك la formation d'acétyl-coenzyme A localisée dans la mitochondrie، بس قال لي كاينه في la mitochondrie، يعني respiration. مشى قال لي la formation d'acide lactique، l'acide lactique localisé dans l'hyaloplasme، الحباس، l'acide lactique dans l'hyaloplasme, c'est une fermentation lactique. يعني كيولي كيرمي كلمه واحده كتولي تعرفها. بحال استاذ، زيد كمل لي le tableau، اعطيني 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 اخويا، اعطيني la différence باش نحطو كاع les cas. وهذا شوف، هذا هو ال map، هو ال map القسم. يعني انت كيقول له شي كلمه خصك طيرها، واش respiration ولا fermentation. راه ليا هنايا استاذ، راه اللي قال لي في الوطني un bilan énergétique nous donne 2 ATP، c'est pas 38 ou bien 36 ATP. شنو هو هذا استاذ؟ هذا كنقولوا عليه un bilan، ها هو un bilan énergétique، ها هو un bilan énergétique faible، حصيله، ها هي حصيله طاقيه ضعيفه، d'accord؟ وكاين عندنا عاوتاني un bilan في la respiration. Un bilan énergétique، ردوا معايا البال عافاك، un bilan énergétique rentable. استاذ، qu'est-ce que ça veut dire rentable؟ Rentable هنا غنقصدوا به normalement غتكون عندنا حصيله طاقيه، ها هي حصيله طاقية مهمه. ها زيد، اش كاين عندنا؟ كاين عندنا واحد اللعيبة اخرى، شنو هي؟ La consommation d'oxygène. كاين عندنا واحد اللعيبة اخرى، شنو هي؟ هي استهلاك الاكسجين ou bien la stabilité de la concentration d'oxygène. وركاز، دابا راه كنحاول نعطيكم le maximum possible باش تقدروا في القسم مع الاستاذ. كنت تتفكرني، كتقول هو الاستاذ بدر قال لي ديك اللعيب، عرفتي واحد الاحساس زوين. علاش؟ حيت الاستاذ كيقول لك l'oxydation d'acide pyruvique، نقصنا les protons من acide pyruvique، respiration. La réduction، زدنا les protons. كتولي كتقول كلمة واحدة كطير. Donc هنايا كاين لك le bilan énergétique، مشى قال لك اخويا كيهضر لك على la concentration d'oxygène. يعني اش كيكون عندك في la respiration، في la fermentation؟ بعدا استاذ، on a la stabilité relative de la concentration d'oxygène، يعني on n'a pas la consommation d'oxygène. Et وفي la respiration, on a la consommation d'oxygène. Donc la concentration d'oxygène est diminuée. يعني اش درنا دابا شباب هنايا؟ هضرنا على la différence entre la respiration. ما عطيتش كاع les cas، mais كنحاول نعطي la majorité، d'accord، نعطي الاكثرية اللي كاين عندنا ما بين la respiration، la fermentation. عافاك سكريني هذا الطابلو حيت غتحتاج ليه بزاف. غتبغي تعرف la localisation، غتبغي تعرف le milieu، غتبغي تعرف le bilan، غتبغي تعرف la concentration d'oxygène كيفاش دايرة. كاين واحد ال plan اخر، عقلوا عليه مزيان عافاكم الشباب، ce qu'on appelle le rendement énergétique، المردود الطاقي. غنزيدو لكم، هذا واعر زوين. كاين عندنا ce qu'on appelle le rendement، ها هو le rendement énergétique. Le rendement énergétique، هذا le rendement énergétique est égal à combien في la fermentation؟ Est égal à 2,14% en pourcentage. شنو هو le rendement énergétique؟ المردود الطاقي، المردود ها هو الطاقي، d'accord. هنا عاوتاني ها هو le rendement، voilà، le rendement énergétique، d'accord، ce qu'on appelle المردود الطاقي، c'est 40,5%. ها يعني بلاتي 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 بلاتي، عرفتي اش درت لكم دابا؟ واو، داكشي زوين زوين. هنا c'est la fermentation وهنا c'est la respiration. هنا تنفس، d'accord، وهنا تخمر. ديك la partie du fond ما بقاش كتبان، صافي. Donc دابا الله يرضي عليك، الا كنا خدامين في القسم هو يقول لك الاستاذ ديالك 10%، اسمع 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 اسمع، ما قالكش 2%، ما قالكش 40%، قال لك 10%، 10%، كتقول لي بلاتي بلاتي، 10% راك ديباسيتي ليا 2%. غير كتفوت 2% كتمشي لهنا، يعني ما كتبقاش اش، ما كتبقاش عندنا la fermentation، التخمر. اش كيولي عندنا؟ La respiration، التنفس. مزيان. Donc دابا عرفنا la différence entre la respiration et la fermentation ودرنا الفرق ما بيناتهم. هاد الطابلو الشباب، الله يرحم لكم الوالدين، الناس اللي باقي ما بداوش، الناس اللي غادي يلاه يبغي يبداو، خاصهم يتكونسونطراو ليا مع هاد الطابلو باش ما يلقاو ليا حتى شي مشكل، ça va؟ نحلوا كاع المشاكل اللي كاينين عندنا. زيد استاذ، شنو درنا دابا؟ شنو درنا؟ هاد le document اللي كنكتب دابا راه عارفين فين تلقاوه، راه ديما كنحط لكم les groupes. اللي يدخل شي groupe واتساب يبقى فيه بلا ما يدخل واحد اخر، بقاو في groupe واحد. دابا راه وصلنا ل groupe 60، تخيلوا وصلنا ل groupe 60، عمرو كاع الجروبات، دابا دخلنا ل groupe 60. ال groupe 60 راه كاين، حطوا لكم في ال bio. اللي ما داخلش ال groupe واتساب، حيت ملي كنسالي ال live كنبارطاجي ال fichier اللي خدمت به، كيبقى عندكم تما باش ريفيزيو. الناس اللي ما كيكتبوش ولا شي حاجه، كيبقى اي live درنا راه كيبقى تما في ال bio. Donc حتى الاخر نسالي، دخل ال bio، دخل داك ال groupe، d'accord. Donc نكمل الشباب، زيد ارا ليا une nouvelle page. نمشيو دابا ce qu'on appelle، سمع لي عافاك الله يرضي عليك، ce qu'on appelle la fermentation. استاذ، اش كيوقع ليا في هاد la fermentation؟ شوية ملي كنبداو هاد la fermentation كنبداوها من الجلوكوز C6، ها هي H2O6، très bien. شحال فيها من H+؟ واسمع دابا الله يرضي عليك، عندي 12 ال proton H+، 12 ال proton H+. اش كيعطينا هاد الجلوكوز هذا؟ استاذ، ال glucose nous donne deux acides pyruviques. جوج حمض pyruvique، d'accord؟ واخا، شحال فيهم من H+؟ ساهل، ما بقاوش عندنا 12، ولاو عندنا seulement 8. منين جبتيهم؟ عندي واحد هنايا مع ثلاثه، هي 4 fois 2 égale 8. مزيان. علاش قلت لكم ملي كيتنقصوا لنا les protons من les molécules organiques، c'est une oxydation، oxydation، d'accord؟ ملي كيتزادوا لنا les protons H+ dans les molécules organiques، c'est une réduction. يلا شويه، هذه اكسيدا وهذه اختزال، باش نعرفوه. زيد، دابا كيفاش من الجليكوز بدينا؟ هذا ما يدعم بحال الجليكوز. استاذ، دابا من بعد ملي كنبغيو نديرو التنفس، واش كيتزادوا ولا يتنقصوا؟ انا غادي نشرح لك. دابا l'objectif ديالي c'est التخمر، التخمر، la fermentation. اش غنديرو شباب في هاد la fermentation؟ غادي نقول لك on a deux، عندي جوج الحالات. كاين عندنا une fermentation lactique، غنهضروا عليها بوحدها. اش كتعطينا؟ كتعطينا deux acides lactiques، deux CH3 CHOH، ياك؟ COH، ها هي. وكاين عندنا ce qu'on appelle la fermentation alcoolique، تخمر كحولي، ها هي la fermentation alcoolique، اللي هي اش؟ 2 CH3 CH2OH. Ça va؟ استاذ، واش تزادوا les protons ولا تنقصوا؟ نفيريفيو اخويا، نفيريفيو، نفيريفيو. شحال عندي هنايا؟ 3 4 5 6 fois 2 égale 12، 12، 12 protons H+. استاذ، 1 2 هي 3، مع 3 هي 6، fois 2 égale اش؟ 12. يعني اش طرا لي les protons H+؟ تزادوا les protons. حبس، اجي نفرقوا شباب، نفرقوا. هنا اش عندنا؟ من 12 ل 8 تنقصوا لينا، oxydation، dégradation، glycolyse، d'accord؟ انحلال الجليكوز. الاستاذ، من 8 عطاتنا 12، ها تزادوا، réduction، اختزال. Donc هنا كتهضر ليا على la réduction، اختزال، d'accord؟ La même chose، réduction، اختزال، d'accord؟ لا بالنسبة la fermentation lactique ولا بالنسبة لل alcoolique. زيد، انا لي عاوتاني نكمل. استاذ، هنا كانوا عندنا 6 ديال الكربون، ها هما 6 fois 2، وحتى هنا باقيين 6، donc كنسميوها في الوطني 2 C 3. زيد، هنايا شحال عندي من كربون؟ عندي واحد، جوج، هذه كنسميوها 2 C 2، هذه 2 C 3، هذه 2 C 2. شكون اللي تنقص ليه الكربون؟ Alcoolique. علاش الكربون كيتنقص في alcoolique؟ حيت كيتزاد معاه شكون هو؟ Le CO2. On a ce qu'on appelle la décarboxylation، كنطرحو ال CO2، ازالة الكربون. هنا واش غنطرح ال CO2؟ لا، حيت باقي عندي 6 تاع الكربون. Donc دابا الا مشى الوطني وكيهضر ليا على la fermentation lactique، تخمر، ها هو تخمر كحولي، وكتفرقوا ليا على تخمر لبني، d'accord؟ باش كتفرقوا، كتقول زكار يقدر يعطيني deux C 2، ça veut dire شحال عندي من كربون؟ هنا كيبانوا لي جوج، انا مضروبة في جوج اربعه، ولكن كتقول لي عنده فيه جوج، كل molécule فيها جوج تاع les carbones. علاش عندي جوج و à la base انا كانوا عندي هنا ثلاثه؟ ولا علاش عندي اربعة و à la base كانوا عندي هنا ستة كاع؟ في الجليكوز عندي سته، ولكن يلا خرجتي لها اربعه. علاش خرجت اربعه؟ حيت كنطرحو ال CO2. هنا بديت بسته وطرحت سته، مزيانه. بديت بسته، ها هي، وطرحت سته. نهار كتبدا بسته وكتسالي بسته، c'est la fermentation lactique، تخمر لبني. علاش الستة تكونسونطر على هاد la partie؟ شباب، في التمارين des fois كيعطيونا la fermentation، التخمر، وملي كيعطيونا التخمر كيطرى ليا مشكل grave. علاش؟ حيت ما كنوليش عارف واش نقول لهم تخمر لبني ولا نقول لهم تخمر كحولي، وهذه الاشكالية كتخلق ليا واحد المشكل اللي هو كبير بزاف. انا اللي بغيت منكم تكونسونطراو معايا فيه هو ملي كنجيو للتمارين وكيقول لي la fermentation، خاصني نشوف les produits، النواتج. واش تنقصوا لي les carbones؟ تنقصوا الكربونات، تخمر كحولي، c'est une fermentation alcoolique. كاين واحد السيد سولني dernièrement، وكانت la question ديالو زوينه، قال لي: استاذ، قلتي لينا باش نطرحوا ال CO2 خاصني ندير à travers، يعني باش نطرح ال CO2 خاصني نستهلك O2 باش تكون عندنا la décarboxylation. باش نطرحوا ال CO2، باش ندير ازالة الكربون ونطرح ال CO2، هنا غيكون عندك 2 CO2. باش نطرح ال CO2 خاصني نكونسومي O2، ولكن هذه la fermentation، تخمر، يعني التخمر ما خاصنيش نكونسومي O2. فعلاش انت هنا ما كونسوميتيش O2 وطرحتي ال CO2؟ نسولك بطريقة مختلفه. دابا انا الا بغيت ندير الزفير، تكون la libération du dioxyde de carbone، تحرير CO2. شنو خاصني ندير باش ندير؟ شنو خاصني ندير؟ ن consommer واضح. شتي هنا كيقول لك la fermentation، التخمر، on n'a pas la consommation d'oxygène، ما غاش نستهلك O2. وانت اللي ما غاش تستهلك O2، علاش طرحتي CO2؟ هنا كنهضروا على la photosynthèse، التركيب الضوئي. علاش؟ حيت هنا كنهضروا على la cellule végétale، خليه نباتيه. الخلية النباتية ما عندهاش رئه بحالنا، ما عندهاش داك le mécanisme des poumons، كل مراحل ديال دخل الاكسجين طرح، ما عندهاش هادشي. عندها علاقة بالتركيب الضوئي، ب la photosynthèse. يعني ديك la photosynthèse هي اللي كتحكم فيها pour le dégagement du dioxyde de carbone بهدف تحليل CO2. هنا هذا اش؟ لبن حيوان، انسان. donc هذا باش نطرح لي CO2 ما يمكنش نطرح CO2 حيت انا ما consommيتش. هذا كيمشي ب les normes اللي كنعرفو. علاش؟ حيت كنهضروا على الانسان، على خلايا حيوانيه. فهنا كيبان لك 6 تاع الكربونات. شحال بقاو لي هنايا؟ بقاو لي حتى هما 3، 2، 6. donc les normes ديالي مشاو لي مزيان. فهنا كتقول لي كاين عندنا la fermentation lactique وكاين عندنا la fermentation alcoolique. باين الشباب؟ screenيو لي هذا، screenيو لي هذا. زيد زيد زيد، مزيان. ارى لي دابا عافاكم la formule كامله، بغينا نكتبوها. عطيني ودنيك دابا، عطيني ودنيك عافاك مزيان، عطيني ودنيك مزيان. دابا الا قلت لكم، الله يرضي عليك، عندك هنايا الجلوكوز C6H12O6، قلتي لي هاد الجلوكوز ها هو كيعطيني deux acides pyruviques، جوج حمض بيروفيك، 2 CH3 CO COH. زيد، وشنو كيعطينا عاوتاني؟ كيعطينا deux acides lactiques، 2 CH3 CH ها هي OH، زيد COH. مزيان. شنو هو التفاعلات اللي كيكونوا عندنا هنا؟ اول حاجه، نحينا ال glucose ou bien la glycolyse، اش كتعاوني على انتاج l'ATP؟ La formation de deux ATP à travers l'intervention de 2 ADP plus 2 Pi. يعني خاصو يتدخل ليا 2 ADP plus 2 Pi pour former deux molécules d'ATP. زيد، ها واحد. الاستاذ، قلتي لي في هذا كاين 12 protons H+، وهنايا ولاو 8. شحال شفرنا؟ شحال نقصنا؟ نعطيكم واحد l'exemple كنعطيه للتلاميذ بزاف في القسم. دابا un papa، واحد le papa مخاصم مع مراته وبيناتهم وليداتهم. المراة ما قدراش تقول للراجل: عافاك عطيني الفلوس، غدا بغيت نتقدى. شكون اللي غتصيفط؟ الوليدات. جاو الوليدات عند le papa، قالوا ليه: عافاك بغينا نلقاو ناعس. اش كيديروا؟ كيمشيو للبسطام ديالو، كيهزوا الفلوس. البات قبل ما ينعس كان في جيبو 12 درهم، ملي فاق بقى في جيبو 12 درهم. شحال بقى؟ 8. شحال مشاو ليه؟ 4 دراهم. شكون اللي داوهم ليه؟ وليداتو. كنقولوا عليهم les transporteurs. On a l'intervention des نواقل اللي منهم 2 NAD+. اش كياخذوا؟ Que les protons. اش كيعطيونا؟ 2 NADH H+. ها شحال هنايا؟ عندنا 4 ديال les protons. خدينا باش عرفتيها، ها واحد، ها جوج، جوج زيد ضربها في جوج، جوج جوج هي شحال؟ هي 4. زيد على هاد 8 غتعطيك 12. ها شنو هي هذه؟ هذه انحلال ال glucose، la glycolyse. زيد استاذ، من هنا لهنا شنو كيوقع ليا؟ خويا، من هنا لهنا خاصك تفهم واحد القضيه. كانوا عندك 8، شحال يوليو عندك؟ واحد، جوج، ثلاثة، مع ثلاثة 6، fois 2 égale 12. ما بقيناش، اش ما بقيناش؟ نقصنا 4، دابا زدنا 4. صافي، غير اللي ساليت بهم هما اللي غنبدا بهم عاوتاني هنايا. شي يعني هذيك اللي ساليت بها 2 NADH H+، ها هي. اش كندير بها انا؟ كنعاود نبدا بها، وملي كنبدا بها كتعاود تاخذ ليا H+، كنرجعوا ل NAD+، وهي اللي كنردوها لهنا pour régénérer quoi؟ Les transporteurs. كنعاود نجددو. بلاتي بلاتي بلاتي، اش هاد؟ وين هي؟ انا نشرح لك، اجي معايا. ملي كتكون في القسم، الله يرضي عليك، كيكتب لك الاستاذ واحد l'équation، واحد ال réaction، واحد التفاعل، كيقول لك: شوف، الجلوكوز هو C6، واسمع دابا، غتقول راه كتبها لك ولكن ما شحاليش، C6H12O6 كيعطينا 2 ATP. Pour former 2 ATP كيخص يتدخل ليا 2 ADP، ياك؟ Plus 2 Pi. زيد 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 زيد، اش كيعطيونا؟ اش كيعطيونا؟ كيعطيونا 2، هاي هاي، 2 CH3 زيد CH OH زيد COH plus 2 ATP. ها استاذ، راه الاستاذ بالفعل كتب لي هاد l'équation هادي de la fermentation lactique، كتبها لي، ولكن علاش ما كتب لياش هاد les composés réduits وهاد les transporteurs؟ علاش ما كتب لياش هذا؟ هذا هو التساؤل. ها هما كاينين، ها هما تدخلوا لينا. Mais الاستاذ ديالي ما كتبهمش. علاش ما كتبهمش الشباب؟ انا غنشرح لك شنو درتي هنايا. من هنا لهنا زدتي les protons، très bien، زادوا لك les protons، impeccable. وملي تزادوا لك les protons، ça veut dire شنو درتي؟ Réduction، اختزال، زيد. وهنايا استاذ نقصنا les protons، oxydation. غنسولك دابا، انا في جيبي شوف شحال في جيبنا. عندي اخويا 20 درهم هنا، ياك؟ عندي 50 درهم، هادشي اللي عندي 70 درهم. جيت قلت لكم هاك 70 درهم، شد 70 درهم، شديتي 70 درهم، تزادوا les protons، زادوك les protons، شديتي 70 درهم. ساليت واحد الوقيته، دازت 10 دقائق، وانا نقول لك طلع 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 ديك 70 درهم، رجع لي ديك 70 درهم ديالي، عطيني 70 درهم ديالي، رجعتها لجيبي. ربحت شي حاجه؟ لا. عطيت 70 درهم، رجعت لي 70 درهم. هو ربح شي حاجه؟ خدا 70 درهم ورجعت لي 70 درهم. واش من حقي نكتبها في l'équation؟ ما ربحت ما خسرت. يعني الناس اللي كيمشي يشرح لهم الاستاذ هذا الشيء وتيكتب لهم les transporteurs، les composés réduits، وملي كنجيو les composés، ملي كنجيو l'équation globale de la fermentation lactique، ما كنكتبوهمش. علاش استاذ ما كنكتبوهمش؟ Pour régénérer، كنعاودو غير نجددو، ما كنديرو والو، ما كنربحو ما كنخسرو. شي النويطه كي دايرة هنا، ما كنربحو ما كنخسرو. استاذ هادي شنو هي؟ اجي معايا، فين هو؟ اجي معايا. هادي ce qu'on appelle la fermentation. ها هي، عقلوا عليها، c'est ce qu'on appelle la fermentation اش؟ Lactique. هادي la fermentation lactique. Comme bilan énergétique شحال عطاتني؟ عطاتنا 2 ATP. Comme bilan énergétique 2 ATP. واخا، باينه. Donc دابا حاولت نبدا لكم من الجلوكوز، la glycolyse، la formation d'acide pyruvique، كل سكريني هذه الله يرضي عليك. زيد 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 زيد. شي هادشي كامل خاصك تحيدو عليك باش من بعد نوليو كنجمعو الدرس كامل في live واحد. خاصك تولي عندك هاد la capacité. راه تخيلوا معايا في الوطني، هاد الهضرة هادي بغيت نقولها لكم من قلبي، تخيل معايا في الوطني غتقرا 9 شهور. سكريني هاد اللعيبه، سجل هاد اللعيبة اللي غادي نقول لك وبقى تفرج فيها ديما. ريكوردي هاد اللعيبه، ريكورديها وبقى تسمعها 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 باش تفهم المشكل اللي كاين فيه انت هاد العام. خاصك تعتق راسك، خاصك تعتق راسك بهاد المفهوم. كتقرا 12 درس الا كنتي PC و 16 درس الا كنتي SVT، كتقراهم في 9 شهور ديال الخدمه. نقولوا غير 8 شهور، 8 mois، 8 شهور باش تخرجهم من دماغك pendant 3 heures. عاود استوعبوا، كنقرا programme X فيه 12 درس، 16 درس que les SVT pendant 9 شهور، 8 شهور، باش نخرج، ماشي ندخلو، نخرجو من دماغي في 3 heures. واش عندنا هاد la capacité في دماغنا قادر يدير هاد اللعيبة هادي؟ ماشي غير هادشي، كنقرا 9 شهور فيها اكثر من 76 درس باش نجبدها في 3 jours: physique، l'anglais، maths، philosophie، SVT. فهمتوا؟ بلا ما نكمل فهمتوني اش بغيت نقول. Le pire في هادشي كامل، اللي خايب بزاف، هو شي واحد تيقرا العام كامل وتيجلس كي préparer في الدار، والطريقة باش كي préparer في الدار، الطريقة باش كي préparer في الدار ماشي هي الطريقة اللي خاصو يخدم بها. تيقول لك تنقرا وتيبرد على راسو، هو راه كيبرد على راسو، تنقرا وشوف 3 سوايع هادي وساعتين. Technique، la technique اللي خاص تعود دماغك عليه يخدم plusieurs leçons à la fois، تولف الدماغ كيخدم بزاف ديال الدروس دقه. حيت اقسم لكم يمينا راه يتحط لك الوطني، غتحط لك l'ATP، غيتحط لك le muscle، غتحط لك la génétique، غيتحطوا لك les lois statistiques، غادي تحط لك la pollution، غادي تحطوا لك la géo، دقه واحده. دماغك خاصو يعرف يسويتشي ويجبد la bonne réponse. هادشي علاش تنهضروا. ماشي غد دماغك مولف ليه يخدم غير l'ATP، اليوم l'ATP، غدا l'ATP، غدا le muscle، بعدو le muscle، ارا نعاود l'ATP. جمعوهم، استوعبوا هاد الهضرة اللي كنقول لكم، اقسم لكم يمينا لا مزيانه ليكم. نمشيو لل maths. ال maths دابا l'étude de fonction، زيد l'étude de fonction، زيد les limites، زيد la continuité، زيد. شنو كتسمع؟ Les nombres complexes، زيد probabilité، زيد les suites، زيد. كيولي درس كيزرب لك على درس. L'électricité، مشيتي لل physique، شوية الميكانيك، زيد chimie، الله، les ondes، بلاتي nucléaire، الا باقي ما جبت لا فلسفة لا l'anglais، بحال ما كاينينش. صافي وقفوا دابا التسجيل ديال هذا الفيديو. هذا الشيء الله يرحم لك بقى تسمعوا وتسمعوا وتسمعوا وتسمعوا، حيت هاد la durée اللي باقية كافياك. راه انت اللي ما خليتيهاش بال préparation ديالك تكون ما كافياكش. عاود هاد la phrase، راه هاد la période راه كافيه، غير بال préparation اللي كدير نتايا هي اللي كتخليها ما كافياكش. سمعتيني شنو قلت؟ Donc حاولوا ماشي تقراو، باقي ما وصلتش لمرحلة تقراو، حاولوا تبلاو بالقرايه. وباش نتبلا بالقرايه c'est bien درنا هاد ال pause هادي وغنختم بها كاع اليوم. ما نقراش نص ساعة ال maths في النهار بوحدي، ما نقراش ساعه، ما نقراش 4 السوايع، نقرا غير ربع ساعه. ربع ساعة ال maths، ربع ساعة ال physique، ربع ساعة les SVT، ربع ساعه. شكون هو فيكم؟ اسمع هادي دابا، شكون فيكم في هاد السيمانة اللي فاتت؟ شحال دابا من واحد كاين هنايا؟ شحال من واحد اللي كاين؟ 516 واحد، 516 واحد. شاد 516 اما لقاو حتى 20 مقاده. شكون هذا فيكم اللي prépare ساعتين لا ربع ال maths وساعتين لا ربع ال physique وساعتين لا ربع ال SVT في هاد السيمانه؟ حتى واحد، قليل بزاف. غتلقى شي واحد prépara 5 سوايع ال maths، اما باقيش غيشوف ال maths من هنا d'ici واحد 15 jours ولا 20 jours. ما ماشي خدمه. La continuité، الاستمرارية هي اللي كتخلي دماغني تبنى بشوية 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 بشويه. Donc الله يفتح عليكم، الله يرحم لكم الوالدين في هذا النهار. حاولوا هذا تولفوا ليه الخدمه. Ça veut dire ندير ربع ساعة ال maths، ربع ساعة ال physique، ربع ساعة ال SVT. انا راه متعطش، كنخلي راسي متعطش للقرايه. واحد الوقيته كتخدم شي limite ما كفاتكش، ولا deux ولا trois ديال les limites ما كفاتكش اليوم ربع ساعه، كتقول بغيت نزيد، يحبس راسك. ضرب واحد السيمانة هكا، سيمانه اخرى ندير نص ساعه، نص ساعه، نص ساعه. وليتي كتحب القرايه، وليتي كتولف القرايه، وليتي كتخدم وكتقول اليوم ربع ساعة غنحاول ندير فيها هادي باش تكفيني. كتولي كت planifier قرايتك. فالشباب كنتمنى هذا ال pause اللي درت ما نكونش ضيعت بها الوقت، ولكن واحد الحاجة بغيتكم تحلوا ليها عينيكم اللي هو هادشي اللي كنقول لكم. عندكم الدروس كتاب، حاولوا تكلاسيو داكشي، تعرفوا كيفاش تقراو وتولفوا دماغكم لشي حوايج صعاب. بحال دابا في القسم اللي غينفعكم، راه قلتها لكم، اللي غينفعنا بزاف في القسم هو هاد le tableau اللي كنا درناه هنايا. شتي هذا؟ خدمة نقية ذكية كتخليني نربح الوقت مع الاستاذ، اي كلمة قال كنعرفوا شنو قال. Donc شباب غندير لكم واحد ال plan. الناس اللي ما داخلينش في ال groupe باش نخدموا هكا continuité الخدمة ديالنا، غنحاول ندير لكم من هنا d'ici واحد 3 jours نعاود ندير لكم ال live الثاني في هاد la semaine، ما نخليش حتى الاربعاء الجاي. ولكن عافاكم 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 عاودوا هذا ال live هذا، عاودوا. علاش؟ والناس شوف، الله يرحم لك الوالدين، الناس اللي كاينين دابا في ال live، اللي داخلين الجروبات واتساب معايا، اللي ما داخلش يدخل ال bio يدخل. غادي ن partager هذا ال fichier. شوف هذا ال fichier شنو فيه باش تعرفوا شنو فيه، شنو préparé لكم باش تعرفوا اشنو préparé. يلا صاحبي، oui خرج خرج دخل، تسناو يدخل. شوف اش موجد. كنهضر لك على la fermentation، كنعاود نزيد la fermentation. تخيل معايا ما غاديش تلقاو هاد ال question، موجدو ليكم زوين. عاد شحال فيه من question؟ 20 questions، 20 questions، 20 questions. بغيتكم غير هادشي اللي درت سيرو préparer. علاش؟ باش الحصة الجاية نعاودو la fermentation lactique ونعاودو la fermentation alcoolique، ياك؟ ونزيدو عليها QCM باش نكونوا ضمننا خمسة النقاط ديالنا في الفرض، حيت الفرض غيدير لك la contraction، le relâchement musculaire pendant la fermentation، ولا غيدير لك la cellule pendant la fermentation lactique alcoolique. واش فهمتيني اش بغيت نقول لكم؟ Donc عافاكم، اي حاجة استفدتوا من هذه الحصه، الا عجبك هادشي اللي قلت لك ما تنساش اي واحد راه كيطاكيني، راه الاغلبية في les stories راه كنتواصل معاهم وضروري كنقدم لهم شي حاجة زوينة اللي كتفرحهم. نتسنى les stories ديالكم، نتسنى الكلمات ديالكم، هذاك الشيء هو اللي كيعطيني ديك l'énergie باش ندير معكم هاد les lives. Malgré العناء، النهار كامل كنكون présentiel، كنقري في ال lycée، كنجي نقري دابا حضوري بالليل، كنعاود نكون معاكم. Donc كنتسنى شي شحنه ايجابية من عندكم، شي فكرة من عندكم جديدة نخدموا بها. اي حاجه، اي حاجة كضرك، طاكيني في ستوريا وكتبها ليا. نبغي نسمع منك بزاف تاع الحوايج. Bon courage، ونضرب لكم موعد في ال live الجاي ان شاء الله.